عليكم، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو، فيديو جديد، نهار جديد، من بعد واحد الغياب كان طويل صراحه، ولكن راه ما عمرني غبرت. كنحط دائما ستوريات في الفيسبوك حيت ما كنتش ميدات، كنحط ستوريات في الفيسبوك وكنحط في هذا داكشي باش الناس اللي متبعين راه غادي يكونوا كيشوفوا les stories ديالي وكيعرفوا الجديد اللي كيكون في المحل. هذا علاش كنقول لك اشتركي معايا في القناة ولا في ال page على حسب فين كتشوفي الفيديو، باش دائما بدا يوصلك الجديد. بلا ما نطول عليكم، الناس ديال les survêts، الناس ديال الكسيوات، تبعوا معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفي موديلات اللي جبت لك، شي حاجة واعرة، شي حاجة غزاله. نبدا بهذا الموديل هذا ديال الكيتما، كيجي بهذا الشكل هذا. شوفوا ليا الثوب اللي فيه، راه ما يمكنش واحد الثوب فيه خطير. هذا الثوب ديال هذه الكيتما هذه واعر. نوريكم اللوينات ديالها ولا détails ديال الكيتما، نوريكم فين هي. راه ليه الكيتما علاش كنهضر. شوفوا ليا الاناقة، شوفوا الكيتما كي دايرة، راه فيها واحد الثوب راه ما يمكنش. شوفوا الثوب ديالها بحال غليظ شي شوية، يعني ال lycra الواعره، فنه فنه. شو les détails، فيها سنيسله هنا، فيها خطوطه هنايا. هذه راه الدفعة الثانية اللي دخلت اليوم، راه déjà خدمت لكم الدفعة الاولى، حطيتها غير في ستوريات، وهذه الدفعة الثانية صراحة عاد دخلت اليوم. شي حاجة فنه، الكيطمه واعرة. وبالنسبة للسروال ديالها راه كيجي هكايا، كيجي مطلوق محلول، السروال ما مقبوط، فيه لوينه، فيها لوينات واعرين. كاين ال gris، كاين هذا اللي لابسه انايا ال saumon، وكاين ال noir، شوفوها في ال noir طالعه واعرة في ال noir، وكاين هذا ال bleu هذا. شوف كيطمه واعرة صراحة، فنه، شي حاجة غزاله. دائما طول غادي تلقاو عندنا والعرض وكل شيء. الكيطمات ولا كاع الموديلات اللي غادي نوريكم راه هو فين في ال taille. بالنسبة للطايات، الطايات العاديين، اجي نوريك واحد الكيطمه واحدة اخرى اللي فاش حطيتها لكم صراحة راه درت واحد الضجة واحد البلباله فاش حطيتها البارح في ستوريات. هي هاد الكيطمه هذه ديال الو، شوفوا لي علاش كنهضر. هذه ديال الو، شي حاجة خطيرة، شي حاجة فنه، top top ديال الثوب. شوفوا هذا راه الثوب ديال سكوبا، molletonné سكوبا. شوفوا ليا راه اغلى ثوب كاين في ال molletonné هو هذا، دائما تلقاو عندنا باقل ثمن. المهم فيها هذا اللوين هذا. بالنسبة للطبيعة ديال الو راه كتبدل، مرة كتكون في الابيض، مرة كتكون في الكحل، في كاع اللوينات كاينه في هذا. باش تعرفوا الثوب اجي شوفوا هنايا الثوب راه سكوبا، ما عرفتش واش تعرفوا شنو هو molletonné سكوبا ولا لا، ولكن راه فن فن، الثوب فيها خطير، شي حاجة غزاله. كاين هذا، كاين هذا ال noir، هانتوما ال noir ديالها واعرة كما قلت لكم. الو راه كتبدل، ها هي هنايا طبيعة في ال noir، وهنايا طبيعة في الابيض. وكاين في هذا، شوفوا لي حتى هذا فن صراحة. شوفوا هذه الكيطمه اللي ما خداهاش هادشي ما دارو، بكثرت ما واعرة وبكثرت ما فنه، والثوب ديالها غزال. ما كرهتش كلكم تمدوا يديكم تشوفوا ليا الثوب كي داير. كاين هذا اللوين هذا ما عرفت شنو هذا اللون، ولكن داير بحال الاخضر ال vert واخيلا مغلوق ولا هادشي. شوفوا ليا الثوب، ها نتوما الالو كتبدل، ها هي في ال noir وها هي في الابيض. صافي كنظن هادو هما اللوينات ديال هذا الموديل هذا، فيه 4 ديال الالوان من غير الو اللي كيتبدل. وغندوز لكم واحد الموديل واحد اخر العشاق ديال العجب، l'ensemble ديال العجب القصير. كنت خدمت لكم واحد الطويل، المهم دابا نلبسو لكم. دابا غنوريكم l'ensemble الطويل والقصير، خدمنا يد في الطويل هو هذا. شوفوا لي الموديل كي داير. هذا ensemble الثوب ديال العجب، كيجي بال capuche بحال هكا وبالسروال، وراه كيجي واسع. بالنسبة للوينات ديالو هما هادو. كاين هذا ال gris noir، كاين ال marron وال beige وال ciel، وكاين ال vert eau. هادو هما 3 4 ولا المهم 4 ديال 5 ديال اللوينات ديال هذا الموديل هذا. بالنسبة اللي كيبغيو l'ensemble ديال العجب القصير، غندوز ان شاء الله موديل اخر. وريتكم l'ensemble ديال العجب القصير، دابا جات وقت الطويل. حتى هذا كندخل مع هذيك السورفيطه والبارح وسالاو في نهارهم وعاودوا دخلوا الدفعة الثانية اليوم. ensemble بحال هذا الثوب ديال العجب، شوفوا ليا الطول ديالو كي داير والسروال ديالو كي داير، راه فيه فتيحه هنا وفيه ال capuche حتى هو. مهم انه موديل فن ديال هاد الوقيته demi-saison، ويمكن ليك تلبسيه حتى في الشتاء. اجي لهنايا نوريك اللوينات ديالو. شوف تبارك الله شحال اللوينات، ما شبعتوش من هذا الموديل، قد ما كنجي فيه قد ما كيسالي. شوفوا ليا على لون، كاين هذا اللون هذا، كاين هذا البيج هذا، كاين هذا ال gris اللي لابسه انا، كاين هذا ال vert canari، وكاين هذا، وكاين هذا. يلا. يلا طاحت هذه. وكاين noir. هادو هما اللوينات ديال هاد الموديل. شوف تبارك الله لوحة فنية ديال l'ensemble، كثرة الالوان في هاد الموديل ما يمكنلكش ما تاخديش صراحة، كيحير موديل غزال، شي حاجة فنه. غندوز لكم لواحد الكسوة اللي دايرة ضجه، راه ماشي غنلبسوش ما غنلبسوش، المهم غندوز لكم واحد الكسوة اللي دايرة ضجه ودائما كطلبوها لي، ما خليتو فين ما طاقيتوني، الا جيبي لنا هادي جيبي لنا هادي جيبي لنا هادي. وها هي اختي حضرات معانا هاد الكسيوه هادي، راكم كتعرفوها الكسوة اللي كتجي بحال هكا، هادي راه كسيوه sport، يعني كتقدري تلبسيها مع سبرديله ولا شي حاجة ولا كولون ولا شي حاجة بحال هكا. المهم كسوه فنه، راكم عارفين هاد الثوب هذا اولا هاد الكسوة اللي راها tendance هاد العام هذا، وما يمكنش اختي تلقايها في شي بلاصة ب 100 درهم. ها انت شوفي كسيوه خطيرة فيها بزاف ديال الالوان، كاين فيها هذا دابا اللي وريتكم، كاين البيج ديالها، ها انتم شوفوا ليا البيج ديالها، كاين هذا، كاين الكاشيري، كاين هذا، شوفوا لي هذا الخضر هذا، وكاين هذا مغلوق شوية، كاين noir نسيتو، كاين هذا ال noir هذا، وطبعا ما ننساوش الابيض سيد الالوان، طبعا دائما حاضر، والاناقه ديما في الابيض. شوفي لي الابيض كي ها انت شوف اختي الابيض كي دايرها، واعر موديل واعر كيحمق. كسيوه بحال هذه اللي راها tendance ودايره واحد الضجة كبيرة، ها هي حضرات لكم في المحلات ديالنا بجوج. اي حاجة كنصورها هنا راه كاينه في المحل ديال خنيفره وفي المحل ديال ميدلت، يعني راه متوفرة في المحلات بجوج. كما كنقول لكم نتوما ما عليكم غير طاقيوني في اي موديل بغيتوه، كونوا على يقين انه غادي يحضر عندنا في المحل، والثمن دائما كيبقى غير ب 100 درهم. غندوزو دابا لواحد السريولات، السروال حتى هو راه طلبتوه ليا، هذا السروال اللي كيجي بوحدو، بالنسبة اللي كيبغيو هكايا، اللي كيبغيو هكا ديال ال sport يلبسوه مع ال tenue ولا شي حاجة، المهم بغيو السروال بوحدو، هو راه حضر. شوفوا بنفس الثوب ديال الو، يعني بال molletonné سكوبا، ال qualité الواعره في ال molletonné جبتها لكم في هذا السروال هذا، فيه الطايات من ال M حتى ال double، وفيه لوينات واعرين. هانتوما بجويبات والخويطات والعلام، كاين فيه هذا اللون هذا، شوفوا لي على لون تبارك الله كي داير هذا، ها شوفي لي على لون هذا، لون بوحدو هذا، وكاين هذا ال gris هذا، هذا الابيض هذا، كاين ال noir، وكاين هذا ال gris foncé. هادو هما الموديلات اللي راهم كاينين في هاد السروال هذا، اللوينات اللي راهم كاينين في هاد السروال هذا. صراحة كيحمق السروال غزال. بالنسبة كما قلت لكم اللي كتبغي غير السروال بوحدو، ونبقاو دائما في السراول الجينات ها هما دوك اللي لهيها. بالنسبة للجين راه عندنا جميع الجينات في جميع les tailles، كاين حتى les tailles الكبار، كاين حتى ال grande taille، شارلي grande taille من ال M حتى ل 52. غنوريكم بعض الموديلات ديال الجين. هنايا كاينين غير les échantillons، ولهيها كاين لهيه كاين stock، هنا غير معلقين لكم غير les échantillons. شوفوا تبارك الله الجين بحال هذا، باش نهضر لك على الجين راه ما كنهضرلكش على الجين العادي، يعني كنهضر لك على الجين نيت، الجين الغليظ، الجين الواعر. كاين هذا الموديل، شوفوا كاين الطايات قلت لكم حتى 52. هنا الطايات غير كنحطوهم وصافي، كنحطوا les modèles، ولكن الطايات كاينين طايات كبار، طايات وافيين. لازم نوريكم واحد 52 طلع ليه هنا تشوفوا قداش، يعني الا ما كتلقايش la taille ديالك في الجين جا عندنا راه غادي تلقاي. شوفوا ليا قداش 52، شوفوا موديل قداش. المهم الجينات راه متوفرين في كاع الموديلات، وبالنسبة les tailles من 32 حتى 52، يعني كاع les tailles ديال الجين راه غادي تلقاوهم عندنا. بالنسبة للسبرديله حتى هي راه بكثرت ما طلبتوها ليا في المحل ديال خنيفره، راه السبرديله كاينه في المحل ديال خنيفره، ماشي هاد الموديلات اللي عندي. يعني انا هادي الدفعة ما عرفت شحال خنيفره يلا دخلت السبرديله تما، يعني كاين موديلات خنيفره ديال السبرديله واعرين، والطايات من 36 حتى ل 40 طايات واعرين. وبالنسبة لهنا غنوريكم بعض شي échantillon هكايا اللي بقى في السبرديله، الموديلات اللي كاينين عندي هنا في ميدلت. ولكن خنيفره راه كاينين موديلات اخرين، خنيفره ما فيهاش هادشي، ولكن فيها موديلات اخرين. غنبداو بهذاك الموديل اللي الفوق، حتى هنا صراحة راه بدات كتسالي. كاينه هذه اللي فيها هذا الان هذا بحال هكا، هانتي فيها الالوان، كاين هذا اللون وكاين هذا وكاينه في ال gris، وكاين هذاك الفوقاني راه فيه. فيه هذاك وهذاك كنظن هما اللي بقاو. وكاين هذا ال style هذا حتى هو. اغلبية هنا بقى عندي غير السبرديلات هكايا اللي plats هما اللي دخلوا ليا في هاد الدفعة هذه. هذه اللي فيها هكا كيتبدلها غير هذا اللي اللور صافي، كيكون في ال marron وفي ال gris وفي ال noir. وكاينه هاد اللعيبة هذه اللي فيها هاد الخرصه هذه، هاد الخرصه كتكون يا اما في ال gris يا اما في ال noir. هادو هو اللوينات ديالها. وكاينه هاد ال fashion هذه هانتي بحال هكا، كاينه في هاد ال noir هذا، وكاينه في هذا، وكاينه في هذا. بالنسبة للطايات الكبار كاين هاد الموديل هذا ديال ال N، هادو راه طايات كبار، هادو راه من 40 حتى ل 44 صافي، من 40 حتى 44. هادو هما اللوينات اللي فيها، هما هادو. كاينه في ال gris، كاينه في هذا، كاينه في هذا، كاينه في هذا، في هذا. المهم هادو هما اللوينات ديالها. وكاين واحد الموديل اخر كنظن راه ما بقاش فيه بزاف، هو هذا حتى هذا راه طايات كبار صافي. هاد حتى هذا راه من 40 حتى ل 44 وقيله. هادو جوج لوينات اللي بقاو في هذا الموديل هذا، ولكن خنيفره. وكاين حتى هذا، كاين حتى هذا، كاين حتى هذا الموديل هذا راه كاين في اللوينات ديالو. ها هما كاين noir وكاين هذا وكاين je pense ال gris. هذه لا سالا. المهم هذا الشيء اللي بقى ليا في السبرديله في ميدلت. خنيفره راه فيها السبرديله اللي مهزوزة، ماشي ال plat بحال هذه، فيها موديلات ديال سبادري صراحة واعرين، بكثرت ما طلبتوهم ليا فحاولت نحضرهم، واخا ما كايناش البلاصة تبارك الله راه دخل فيها العدد في les سبادري تمايا، ولكن درت لهم بلاصة خشيت شي وصافي، غير باش انكم تستافدوا حتى نتوما من السبرديله، حيت بزاف كيكتبوها ليا في ال commentaire. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، ان شاء الله تبعونا باش دائما بدا يوصلكم الجديد ديالنا، واي حاجة كنحطوها راه ب 100 درهم، والمحلات في خنيفره وفي ميدلت. خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي، والسلام عليكم.